الفيديو ديال اليوم غادي نحضر معكم فطائر فكرة لل goûter، كيجيو رائعين وهشاش، مكونات بساط. هنا غادي ندير هذا ديال العجانه لان غنخلط كلشي بالعجانه. ناخذ كاس ونصف ديال الحليب، غادي نضيف ملعقة ديال خميره الخبز، غادي نخلطها شوية هكا. غادي نغطيها تقريبا واحد 5 دقائق. من بعد ما دازت تقريبا واحد 5 دقائق شوفوا الخميره دازت لينا مزيان. غادي نضيف نص كاس ديال السكر، نضيف sachet ديال السكر فانيلا، غادي نضيف خميره الحلويات، قبيصه ديال الملح. بالنسبة للدقيق غنضيف 4 ديال الكؤوس، نضيف كذلك قشور ديال البرتقال كتعطينا واحد النكهة زوينة للفطائر ديالنا. انا غادي نحكها غير في هذه، غناخذ غير القشرة الفوقانيه فقط، تقريبا قشور ديال 2 برتقالات. صافي، من بعد ما حكيت القشور ديال البرتقال غادي نعجن الخليط كامل في العجانه. هنا من بعد ما جمعت العجين في العجانه غادي نضيف ليه تقريبا ملعقة ديال الزبدة تكون بدرجة حرارة المطبخ، وغادي نرجع نجمع العجين ديالي. صافي العجينة ديالنا ها هي واجدة. صافي غادي نغطيها ونخليها حتى تختمر. ها هو اختمر كيف ما كتشوفوا. شوفوا هنا غنديرو papier cuisson، ندهنوه بالقليل ديال الزيت، غير القليل فقط باش يسهل لينا نبسطو العجين. غادي ناخذ العجين ديالنا، غادي نحاولوا نبسطوها هكا. ديروا المدلك ولا غير ايدينا، ديروا في الاول بيديكم، من بعد هذا نقدروا نديروا المدلك باش ما يبقاوش صبعنا متراسين. بالنسبة للسمك راه نتوما اللي بغيتو يجيو فطائر رقاق، بغيتوهم يجيو غلاظ. المهم انا غنجيب المدلك باش نقادد. مدلك باش ما يبقاوش دوك الاصابع كيبانو. شوفوا بالنسبة لطريقه التقطاع ديروا اللي بغيتو غير هكا وتقطعوهم بسكين بحال هكا على شكل مثلثات. انا غادي نقطعهم هكا، بغيتهم يجيو صغيورين نقطعهم بهذا الشكل. استمر حتى نقطع الكمية كاملة. كنت في الاول قطعت على هاد الجهة، دابا نحاول نقطع في هاد الجهة باش يجيو هكا ديكوري زوينين. ودابا غادي نحيد هذا العجين هذا تا هو، غنرجع نصيبو ونرجع ثاني نبسطو ونصيب به الفطائر. نرجع نجمعهم ونرجع ثاني نبسطها ونرجع نقطعهم على هذا الشكل هذا. تقدروا ديروه صغيور على شكل بريوش، غير صغيورين، المهم كيبقى كل واحد واختيار ديالو. غادي نوضع هادو في لاطه للفرن. هنا غادي ناخذ لاطه للفرن وغنديروها على هذا الشكل ونحاولوا نقادوهم في اللاطه باش يجيو مساويين. بالنسبة هاد الزوائد غادي نحيدهم باش ما تشعلش لي العافية في الفرن، لان مرة خليتهم هكا طالعين شعلات لي العافية. غادي نساويهم هكا في اللاطه. صافي هنا من بعد ما قطعت العجين كامل، دابا غادي نتركها جنب حتى تختمر شوية ونشعل الفرن ونتلاقى معكم من بعد ما يطيبوا. الا بغيتو هكا دهنوهم من الفوق بالبيض وديروا شي اي حاجة بغيتو، سمسم ولا شي حاجة ديروها، ولكن انا اكتفيت غير هكا، ما بغيتش كاع ندير فيهم البيض. غادي حتى يطيبوا عاد نزينهم من الفوق. بعد ما طابو شوفوا كيجيو زوينين هشاش. النهائي ديال الفطائر اللي حضرت معكم اليوم صراحة كيجيو زوينين بنكهه البرتقال. هنا كيف ما كتشوفوا مزينتهم، يعني التزيين كيبقى اختياري. هنا بالنسبة للوليدات درت ليهم سكر صقيل اللي هو سكر البودر، وكذلك درت هنا الكاكاو كيف ما كتشوفوا. هادو خليتهم هكا simple زوينين وفيهم النكهة ديال البرتقال، وكيجيو رطبين. شوفوا كيجيو. فنتمنى la vidéo ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، ونقول لكم مع السلامة، نتلاقاو في فيديو جديد مع وصفه جديدة.